لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. عباد الله اتقوا الله تعالى وابذلوا اسباب الفوز برحمته واحذروا من اسباب سخطه وعقابه. رواه مسلم في صحيحه عن علي رضي الله عنه قال حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات: لعن الله من ذبح لغير الله، ولعن الله من لعن الوالدين، ولعن الله من آوى محدثا، ولعن الله من غير منار الأرض. في هذا الحديث يحذر النبي صلى الله عليه وسلم من أربع موبقات تسبب لعنة الله لفاعلها، واللعن والطرد والإبعاد من رحمة الله. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بأشد هذه الأربع وأكبرها عند الله، ألا وهو الذبح لغير الله، لأنه شرك أكبر والشرك أعظم الذنوب. فإن من ذبح لغير الله كمن صلى لغير الله. قال تعالى: فصل لربك وانحر، أي أخلص الصلاة لله، لأنها أعظم العبادات البدنية، وأخلص الذبح لله لأنه من أعظم العبادات المالية. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. والنسك في الآية هو الذبح، كما أن الصلاة لغير الله شرك أكبر، وكذلك الذبح لغير الله شرك أكبر، لأن شأنهما واحد. فمن ذبح عند القبور تعظيما لأصحابها أو تقربا إليهم أو رجاء نفعهم أو دفع مضرة فقد أشرك. وكذلك من قال باسم النبي أو الولي فلان. وكذلك لو ذبح للجن خوفا من شرهم أو أهل لغير الله بذبيحة، لأن الساحر أو الكاهن طلب منه ذلك. وقال في الحديث أيضا: لعن الله من لعن الوالدين، يعني أباه وأمه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من الكبائر شتم الرجل والديه. قالوا: يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قالوا: نعم. قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. وهذا والعياذ بالله يحدث كثيرا، فتجد بعض ضعفاء الإيمان بمجرد ما يكذب أو يرى أو يسمع من غيره ما لا يعجبه تصدر منه هذه الجملة، فيتعرض للعنة الله ويتسبب في لعن والديه أو شتمهم. وإذا كانت هذه عقوبة من يتسبب في شتم والديه، فكيف بمن يباشر أباهما بنفسه والعياذ بالله. ثم إن اللعن مطلقا ليس من صفات المؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش البذيء. وقال في الحديث أيضا: لعن الله من آوى محدثا، أي منعه وحماه أو دافع عنه من أن يؤخذ منه الحق أو يقام عليه الحد الذي وجب عليه. فالمحدث مفسد في الأرض، سواء كانت جريمته تستوجب إقامة الحد أو كانت فكرية تفسد العقائد والأخلاق. ويدخل في ذلك وإيواء هؤلاء والدفاع عنهم وحمايتهم جريمة في حق الأمة، لما فيها من الدفاع عن الفساد والإعانة على نشره. ويدخل في ذلك دعم المنظمات والمراكز والنوادي التي تنشر العقائد الباطلة وإعانتهم على الفساد والإفساد وسفك الدماء وقتل الأبرياء وترويع العاملين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم،
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ومما ورد في الحديث قوله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من غير منار الأرض، ومنار الأرض علاماتها، وتغيير منار الأرض على نوعين: الأول المعالم التي يهتدي بها الناس في الطريق، ويدخل في ذلك إزالة اللوحات الإرشادية التي من خلالها يعرف الناس الطرق والمداخل واتجاهات البلدان، أو رسم كتابتها، أو تغيير الكلام المكتوب فيها. الثاني أن يدخل الرجل ملك أخيه وجاره في ملكه، أو أن يكون موظفا في الدولة فيدخل ملك شخص في ملك شخص آخر ظلما وعدوانا، وهذا من ظلم الأرض الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: من ظلم شبرا من الأرض توبقه يوم القيامة من 7 أرضين. وفي حديث آخر: خسف به يوم القيامة إلى 7 أرضين. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الظلم ظلمات يوم القيامة، وأن أعظم الظلم الشرك بالله. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ومن أن نظلم أو نظلم أو يجهل علينا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح أحوال المسلمين حكاما ومحكومين. اللهم أنزل على المسلمين رحمة عامة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين، وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمرنا لما يرضيك. اللهم وفقهم لتوفيقك، وأيدهم بتأييدك، واجعلهم من أنصار دينك، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم حبب إليهم الخير وأهله، وطهر إليهم الشر وأهله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه يا ذا الجلال والإكرام. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.